مدينة عالمية على أرض مصرية، ده شعار المدينة اللي احنا موجودين فيها. تعالوا مع بعض نتمشى في مدينتي ونكتشف مع بعض مدى صدق الشعار ده، ونزور كمان الأوبن إير مول الشهير. فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا اللي رايحين فيها لواحدة من المدن الجديدة والجميلة في مصر. كومباوند رائع وواسع جدا ومفتوح للجميع. احنا دلوقتي موجودين في طريق السويس وداخلين على كارتة الطريق ورايحين على مدينتي. المسافة من القاهرة لمدينتي حوالي 44 كيلومتر، ومدينتي بتدخل ليها من طريق السويس زي ما هنشوف. طريق السويس بقى اللي احنا موجودين فيه ممكن توصلوا عن طريق الطريق الدائري، ممكن توصلوا من امتداد شارع الثورة في مصر الجديدة، او ممكن توصلوا كمان من الطريق الدائري الاوسطي، او ممكن توصلوا من الطريق الدائري الاقليمي. احنا عدينا الكارتة بالفعل وهنمشي من بعد الكارتة حوالي 4 كيلومتر لغاية ما نوصل لبوابة مدينتي. انا يمكن هسرع الصورة شوية عشان نوصل لجزء تاني من الطريق. وبنقول ان مدينتي الشعار بتاعها او السلوجان هو مدينة عالمية على ارض مصرية. فهل ده هيكون حقيقي؟ هنشوف مع بعض. وصلنا كده لتجمع موجود فيه محطة بنزين شيل اوت ومول السلاب وتويوتا وهايبر محمود الفار. ومن بعده مباشرة هندخل يمين وهنكون في بداية الطريق اللي بيدخلنا على مدينتي. زي ما حضراتكم شايفين طريق السويس حصل له عملية تطوير في الفترة الأخيرة وأصبح متسع بشكل كبير، وفعلا طريق يليق يعني المدن الكتيرة اللي موجودة في الطريق هنا، زي مدينة الشروق، زي مدينتي، وطبعا العاصمة الإدارية الجديدة. بالفعل كده احنا دخلنا على الطريق اللي هيوصلنا للبوابة. والطريق اللي جنبنا ده هو نفق بتدخله وتخرج منه هنا. لو كنت موجود جوه المدينة وخرجت منها لأي سبب وحبيت ترجع تاني، يعني يمكن نفق يوترن كده بمعنى أدق. وكلنا عارفين اننا طالما كنا موجودين في طريق السويس فاحنا في شرق مدينة القاهرة. المشروع اللي احنا داخلينه دلوقتي هو انشئ بواسطة شركة ومجموعة طلعت مصطفى العقارية المصرية. بدأ إنشاؤه سنة 2006 وانتهت أول مراحله السكنية سنة 2013. يمكن زي ما حضراتكم شايفين أنا بلف أهو، بدأت ملامح البوابة الجميلة لمدينتي تبان من بعيد معانا أهو. ويمكن مدينتي زي ما قلت كومباوند مفتوح، اي حد يقدر يزوره ويستمتع جواه ويزور المولات الموجودة جواه زي ما هنشوف النهاردة. نسبة التشجير في مدينتي نسبة عالية جدا، وهو باين اهو من قبل حتى ما ندخل جوه المدينة. موجود كده على البوابة مجموعة من النوافير والشلالات الرائعة اللي بتحسسك كده براحة نفسية وانت داخل المكان. زي ما حضراتكم شايفين شعار مدينتي عبارة عن، زي ما انتم شايفين حضراتكم الشعار موجود اهو، هو عبارة عن الشمس المشرقة مع اللون الازرق والرمادي، وده دليل على العمران. زي ما حضراتكم شايفين شكل النوافير العملاقة وشكل البوابة الفخمة لمدينتي، واللي بترجعك كده للعصور الوسطى، وشكل الشلال واللي بيكون مجموعة من الشلالات على شمالنا بعد ما بنعدي البوابة. تصميم جميل فعلا للبوابة من شركة من شركات المقاولات العملاقة في مصر، واللي كان ليها سابقة عمل ناجحة جدا في التجمع، وهي مدينة الرحاب، واللي هنزورها قريب جدا بإذن الله. دخلنا بالفعل أو لسه موجودين جوه بوابة مدينتي. في رذاذ بس من المية بتاعة الشلالات جه على العربية، فعشان الرؤية استعملت المساحات وهنستكمل طريقنا جوه مدينتي ونتفرج عليها بشكل موسع. دخلنا بالفعل كده، واول ما هتلاحظوا ان الشوارع واسعه بشكل كبير، طبعا نظافه وتخطيط مميز جدا، ونسبه التشجير والخضره ماليه المكان زي ما قلنا. الطريق اللي احنا موجودين فيه ده اسمه طريق مدينتي، هنمشي فيه حوالي 2 كيلومتر لغايه ما ندخل لعمق المدينه. الجزء اللي موجود على يميننا ده هو عبارة عن مجموعة من الفيلات، وخلف الفيلات دي في مجموعة من البحيرات وملاعب الجولف المنتشرة بشكل كبير جوه مدينتي. هشام طلعت مصطفى رئيس المجموعة بيقول إنهم لما حبوا وفكروا في إنشاء مدينتي شارك في التخطيط ليها خبراء ومتخصصين من بلاد كتيرة من أوروبا وأمريكا، وده يمكن اللي خلى تخطيط مدينتي مميز بالفعل، وبيشبه كتير الأحياء الأمريكية
وعشان كده كان الشعار مدينة عالمية على أرض مصرية. لكن يمكن الاختلاف إن في أمريكا وفي بعض الولايات اللي بينتشر فيها ملاعب الجولف بتكون نسبة الأمطار عالية جدا في الولايات دي، فما بيكونش فيه أي مشكلة في وجود ملاعب الجولف. لكن في مصر نسبة الأمطار أقل بكتير، وبالتالي ملاعب الجولف بتستهلك مية كتير جدا. لسه ماشيين في طريق مدينتي وشايفين قد إيه انتشار النخل والنجيلة بشكل مريح وممتع فعلا. مساحة الأرض اللي مبنية عليها مدينتي 8000 فدان، وميزانية المشروع كانت حوالي 60 مليار جنيه مصري. مدينتي على الخريطة شبه الزاوية اللي بين طريق السويس والطريق الدائري الأوسطي، وطولها حوالي 8 كيلومتر وعرضها حوالي 4 كيلومتر. أقرب مدينة من المدن الجديدة لمدينتي هي مدينة الشروق، اللي قدامها مباشرة على الناحية التانية من طريق السويس. توصل لها عن طريق كوبري بتطلعه أول ما تخرج من بوابة مدينتي. لسه بنكمل طريقنا في مدخل مدينتي، وعايزين نقول ان العاصمة الإدارية الجديدة قريبة جدا من مدينتي وجنبها على طول. والجزء اللي على يميننا زي ما قلت لحضراتكم عبارة عن فيلات وملاعب جولف وطرق داخلية واسعة جدا، وبيشبه كده شكل الدايرة الكبيرة، متخططة بتنظيم عالي جدا وما فيهاش أي عمارات سكنية. كمان موجودة على شمالنا منطقة فيلات وما فيهاش أي عمارات سكنية. يمكن بدأت ملامح التنوع تبان معانا أهو. وعلى يميننا المسجد الجامع في مدينتي، والجزء اللي على يميننا كله فيه بخلاف الجامع حديقة مركزية مميزة جدا. موجود كمان في مدينتي كنيسة كبيرة قريبة من بوابة 4. احنا نقدر نقول ان مدينتي هي مدينة على هيئة كومباوند. كمان موقع مدينتي موقع مثالي ما بين العاصمة والتجمع والمستقبل والشروق وبدر والعين السخنة والجلالة والسويس. مع بداية التفكير في إنشاء مدينتي كان في شكوك في نجاح المشروع الضخم اللي حضراتكم شايفينه. لكن ومع سنة 2012 وبدء التسليم الفعلي للمشروع، فكل سنة كانوا بيسلموا مراحل جديدة. ويعني بدأ يعني مؤشر النجاح يبقى واضح من ساعتها. متوقع ان عدد سكان مدينتي هيوصل ل 700 ألف نسمة مع اكتمالها. زي ما حضراتكم شايفين مدينة من أفضل المدن في مصر والشرق الأوسط، وموجود فيها كل الخدمات الأساسية والترفيهية لسكان مدينتي، وكمان لكل اللي حابب يزورها. احنا وصلنا دلوقتي كده لميدان النادي، وهو قدامنا نادي مدينتي الجميل، وهو خدمة رياضية هو جوه المدينة. نادي واسع جدا وموجود فيه كل الأنشطة الرياضية والترفيهية، موجود فيه مطاعم وكافيهات ومناطق لألعاب الأطفال يعني. وكمان ضروري عشان تشتري في مدينتي ان انت تكون مشترك في النادي الرياضي ده. احنا بالفعل دخلنا يمين كده زي ما حضراتكم شايفين، والطريق اللي احنا ماشيين فيه ده بقى اسمه طريق الربيع. وبدأت بقى معالم العمارات السكنية المميزة واللي ارتفاعاتها موحدة تبان معانا زي ما حضراتكم شايفين. المجموعة السكنية اللي موجودة على شمالنا دلوقتي هو الحي السكني البي 3. الجزء اللي على يميننا واحنا لسه ماشيين في طريق الربيع هو مجموعة الفيلات اللي اتكلمنا عنها في أول الفيديو. عايز اقول لكم ان مدينتي مدينه متكامله بالفعل، وفيها عدد كبير جدا من الخدمات. يعني هتلاقي هنا مستشفيات وعيادات ومراكز طبيه ومولات واسواق وجناين وبنوك وشركات ومدارس وجامعات ومواصلات داخليه وخارجيه. بل كمان موجود شهر عقاري وسجل مدني، وقريب هيكون في مكتب جوازات سفر. مدينتي حاليا ليها 5 بوابات، 4 منها موجودين على امتداد طريق السويس. البوابة رقم 1، وبعدين بوابة الأوبن إيرمول رقم 2، وبعدين بوابة 3 ودي مخصصة للخدمات، وبوابة 4 ودي قريبة جدا من المراحل الجديدة في مدينتي، وفي بوابة 5 جديدة ودي موجودة في الجنوب في مدينتي على الطريق الدائري الأوسطي. ما زلنا بنتمشى في شوارع مدينتي، وزي ما قلت لكم من شويه فمدينتي مدينه على هيئه كومباوند او كومباوند وفيه صفات المدينه. ناس فعلا بتحتار عشان تجاوب على السؤال ده، لكن الاجابه سهله. وصلنا كده لميدان الجهاز وهناخد لفه جواه نستعرض فيها شكل المدينه وشكل مبانيها وشوارعها. وزي ما بنلف كده المسجد اللي قدامنا ده هو مسجد خالد بن الوليد. يعني باختصار ممكن لو بتشتغل جوه المدينة أو قريب منها فمش هتحتاج تروح بعيد عشان تشتري أي حاجة، وممكن تتمشى وتتفسح انت وولادك بسهولة جوه مدينتي. احنا دخلنا كده بقى من طريق طلعت مصطفى، واللي أسس مجموعة طلعت مصطفى هو والد هشام وطارق وهاني وسحر، وهشام حاليا هو الرئيس التنفيذي للمجموعة العملاقة.
زي ما حضراتكم شايفين على يمنا دلوقتي ساوث بارك مدينتي، مكان جميل جدا، ويمكن مجمع ترفيهي تجاري كده، مول جميل تاخد فيه صور جميلة وتتمشى فيه على البحيرات. ومنطقة الساوث بارك مفتوحة 24 ساعة، لكن بتقفل بدري شوية في الشتاء، مليانة مطاعم وكافيهات ومدينة ملاهي ومحلات تجارية، وهي منطقة مفتوحة في كل مكان. الساوث بارك جنب الموقف بتاع الباصات بتاع مدينتي، والمكان هنا فعلا موقعه مميز جدا بالنسبة للمدينة، وكل مطاعم الأكل المشهورة موجودة هنا. عشان توصل مدينتي لو معكش عربية ممكن تركب باص خاص لمدينتي من سراي القبة أو من مدينة نصر. احنا لسه ماشيين في طريق طلعت مصطفى، والجزء اللي على شمالنا مازال المنطقة السكنية بي 3، ومازال ساوث بارك مدينتي موجود على يمنا. وزي ما حضراتكم شايفين اهو موقف الباصات اللي كنت لسه بقول لكم عليه، مساحات متسعة جدا من الشوارع. وعايز هقول لكم انك لو بصيت لمدينتي من فوق كده هتشوفها بالمنظر الجميل اللي حضراتكم شايفينه دلوقتي في الصورة اللي قدامكم، خضار وسط العمار، او بالادق عمار وسط الخضار. تخيل بقى ان من اقل من 20 سنة كان المكان هنا عبارة عن قطعة صحراء. يعني فعلا محتاجين نمدد مساحة مصر ونستغل المساحات الفاضية اللي موجودة في مصر، ونخلق مجتمعات عمرانية جديدة، ونخرج شوية بقى من الوادي الضيق واللي عشنا فيه، يعني كما وجدنا آباءنا زي ما بيقولوا. احنا بالفعل دلوقتي لسه بنلف جوه الميدان هنا، وهندخل بقى شارع جديد عشان نستكمل رحلتنا جوه شوارع مدينتي. زي ما حضراتكم شايفين الحي السكني بي 6 هو اللي موجود على شمالنا دلوقتي، والطريق اللي احنا ماشيين فيه ده اسمه طريق الوادي. زي ما حضراتكم شايفين وزي ما كنت بقول لكم من شوية، هي فيها صفات من الكومباوند وصفات من المدينة. يعني هي بتشبه الكومباوند بأنها محاطة بأسوار وبوابات، ووجود عناصر من الأمن والكاميرات في كل مكان، وفيها إدارة تشغيل عشان منع حدوث أي أعطال وحل المشاكل في أسرع وقت. كمان في أهم ميزة وهو خلق مجتمع آمن ومتناسق، وده بيدي شعور بالألفة والراحة للي ساكنين هناك. أما بقى صفات المدينة فالاتساع الرهيب اللي احنا شايفينه سواء في مساحة المدينة أو في وسع شوارعها، كمان الخدمات الكتيرة اللي موجودة واللي حكينا عنها وبنشوفها طول ما احنا ماشيين. ويعني حاجة أو مدينة من المدن فعلا اللي يعني نفتخر إن هي موجودة في مصر. لكن برضو مفيش حاجة كاملة، فمن العيوب اللي بيشتكي منها سكان مدينتي مصاريف الصيانة السنوية المرتفعة جدا. لكن يمكن طبعا وزي ما بيقول ملاك او المطورين العقاريين، ده مهم جدا للحفاظ على جودة الحياة جوه المدينة. مدينتي تقدر توصل لها عن طريق شبكة الطرق الجديدة، ومش هتاخد أكتر يمكن من ساعة من وسط البلد لو الطريق يعني مش فاضي أوي، لكن ممكن تاخدها كمان في ساعة إلا ربع لو الطريق فاضي. كمان من مصر الجديدة الطريق مش هياخد معاك يعني يمكن أكتر من 10 أو ربع ساعة كده، وهتلاقي في مدينتي كل أنواع السكن، شقق، فيلات، استديوهات، وبأسعار مختلفة طبعا. يمكن بس ما بحبش أذكر الأسعار لأنها متغيرة بشكل كبير وسريع. احنا رجعنا مرة تانية لطريق الربيع من جزء تاني من الطريق، وساوث بارك مدينتي بقى موجود على يمنا، وليه مدخل برضه من هنا، ومن بعده بنلاقي المعمل الوطني في مدينتي. يمكن طبعا من اهم مميزات كل كومباوند وهو الخصوصية، وان مفيش محلات تحت العمارات، والخدمات بتكون متجمعة كده في اماكن مختلفة. هتلاقي مساحات لكل حاجة تقريبا، لركنة العربيات، للمساحات الخضراء، للتمشية، لركوب العجل، مناطق ألعاب للأطفال. طبعا نسبة الأمن والحراسة وشكل العمارات الموحد وارتفاعها المتناسق مع بعض بيدي جمال ورقي للمكان. احنا لسه موجودين في طريق الربيع، وعدينا زي ما حضراتكم شفتوا الميدان اللي احنا موجودين فيه، ولسه بنتمشى في شوارع مدينتي الواسعة جدا زي ما حضراتكم شايفين. والحي السكني بي 3 هو اللي موجود على يمنا دلوقتي، مدينة عالمية على أرض مصرية. هل بالفعل الشعار ده اتحقق جوه مدينتي؟ نفكر كده مع بعض ونشوف ونجاوب على السؤال ده في نهاية الحلقة. يمكن أنا هجري الصورة شوية وإحنا راجعين مرة تانية على ميدان النادي اللي فيه نادي مدينتي، ومكملين في طريق الربيع، ويمكن على يمنا دلوقتي الحي السكني بي 1
وهنفضل ماشيين شويه وهنروح على الاوبن اير مول عشان نزوره في رحلتنا النهارده. طب نتكلم بشوية بالتفصيل ازاي هتيجي هنا من غير عربية. بص يا سيدي، في عندك باصات بتوصل مدينتي من محطة سرايا القبة او محطة مكرم عبيد او محطة ميدان الساعة او محطة سيتي ستارز او محطة الكوربة. كمان عن طريق مترو الانفاق ممكن تنزل محطة رمسيس وتركب ميكروباص من عند مسجد الفتح وتوصل لميدان الساعة او مكرم عبيد اللي لسه كنا بنتكلم عليهم وتاخد الاتوبيس اللي قلنا عليه. كمان ممكن تركب مواصلات من المدن الجديدة القريبة من مدينتي زي الشروق أو بدر، من مثلا موقف أحمد حلمي، لكن هتنزل عند أقرب نقطة لبوابة مدينتي وتستنى الباص اللي قلنا عليه. كمان في باصات لمدينتي من موقف مدينة الرحاب. زي ما حضراتكم شايفين احنا لسه ماشيين وبنتفرج على جمال المدينة، وطبعا زي ما كنت لسه بقول لكم مفيش شيء كامل، ففي بعض العيوب منها طبعا الاسعار الكبيرة اللي موجودة جوه مدينتي بالمقارنة بمناطق تانية مفتوحة، وكمان في الاغلب الكومباوندات بتكون بعيدة عن وسط البلد او الاماكن الحية منها. وطبعا لولا اختلاف الاذواق لبارة السلع، في اللي بيحب كده وفي اللي بيدفع اكتر من 8 شقة او فيلا في كومباوند عشان يسكن في منطقة من مناطق مصر العريقة أو من وسط البلد. الجزء اللي جاي بقى لو دخلنا منه يمين هيكون فيه مجمع للبنوك والمدرسة البريطانية ومدرسة الMLS. الجامعات كمان القريبة جدا من مدينتي هتلاقوها موجودة في الشروق، هتلاقوا جامعات في بدر والعاصمة الإدارية الجديدة وفي التجمع. كمان موجود في مدينتي منطقة للخدمات الحرفية وفروع لمعظم البنوك زي ما قلنا من شوية صغيرين، ومجموعة من الأنشطة الإدارية. احنا دخلنا كده فعلا في الشارع هنا واللي هو طريق طلعت مصطفى، وهنلف واحنا رايحين على الاوبن اير مول في مدينتي. ويعني زي ما حضراتكم بتتفرجوا كده فعلا الشوارع متسعة بشكل كبير، والمساحات البينية اللي ما بين العمارات كبيرة جدا، وده بيدي راحة نفسية لكل اللي بيسكن جوه مدينتي واحنا رايحين على الاوبن اير مول. لكن قبل ما اروح على الاوبن اير مول هنروح على بوابة 2، وهي البوابة الأقرب للأوبن إير مول عشان نشوفها كده، عشان لو حبينا إن احنا نيجي مباشرة على الأوبن إير مول نبقى عارفين البوابة اللي هندخل منها مباشرة. لكن احنا طبعا الأوبن إير مول أنا مش هحتاج إن أنا أخش يمين زي ما حضراتكم شايفين، وده اللوحة الإرشادية بتقول إن احنا رايحين على بوابة رقم 2. لا، أنا كنت مفروض إن أنا أمشي على طول وأدخل كده على عمق المول التجاري، والفعل بعد ما نلف من بره البوابه ونرجع مره تانية هندخل يمين وندخل على المول الرائع والشهير جدا وهو الاوبن اير مول، واللي يمكن ناس كتير جدا حابه الاوبن اير مول. احنا رايحين عايزين نقول ان هو من اشهر الاماكن للخروج في مدينتي، ومعاه كمان الساوث بارك، ومعاه كمان مول مشهور في مدينتي وهو مول أرابيسك. ممكن كمان تخرج تاكل بره في واحد من اشهر مجمعات الاكل جوه مدينتي وهو الفود هول. موجود في مدينتي سينما رينيسانس، وطبعا ممكن تستجم وتتمشى وتتفسح في الحديقه المركزيه اللي قلت لكم عليها في بدايه الرحله. كمان ممكن تخرج من مدينتي، احنا بره مدينتي دلوقتي، هو زي ما حضراتكم شايفين الاوبن اير مول هو اللي موجود، والموقف بتاع العربيات هو اللي موجود قدامنا هنا كده. وادي لفينا من بره بوابه 2 وهندخل منها مره تانية واحنا رايحين على المول الشهير. عايز اقول لكم انت ممكن تخرج من مدينتي تتفسح في المدن القريبه، او في فاميلي بارك مثلا في التجمع الخامس، او في بقى العاصمه الاداريه الجديده اللي زي ما قلت لكم انها قريبه جدا من مدينتي، تقدر تستمتع فيها بعدد كبير جدا من الوسائل الترفيهيه واللي هتزيد يوم بعد يوم. زي ما حضراتكم شفتوا كده، سواء لما دخلنا في بداية الحلقة أو دخلنا من بوابة 2، فدخول مدينتي متاح للجميع، لكن طبعا لازم تتقيد بتعليمات الدخول للمدينة وتحافظ على الجمال والرقي اللي احنا شايفينه طول ما انت موجود جوه المدينة، وتعتبرها وكأنها كومباوند مقفول زي ما كنا بنتكلم. زي ما حضراتكم شايفين في كل مكان أشجار وخضرة ونجيلة، حاجة من الحاجات الرائعة
رائعة جدا، وهتحس فعلا بنقاء وصفاء الجو جوه مدينتي. انا رجعت تاني بقى للشارع اللي كنت قلت لكم عليه، لو كنا المفروض ندخل من عند الميدان، كنا ندخل منه مباشرة، وهندخل على طريق الخدمة او الطريق الجانبي ده، وهو اللي هيدخلنا مباشرة كده على الاوبن اير مول زي ما حضراتكم هتشوفوا حالا. آه، انا حبيت ان انا ازور المول ده لانه فعلا من المولات اللي هتستمتعوا بشكلها جدا والمختلفه، زي ما حضراتكم هتشوفوا. احنا دلوقتي بقى في مدخل الاوبن اير مول، او ممكن نقول بره، لان المحلات زي ما حضراتكم شايفين كده اول ما تدخلوا هتلاقوها موجوده قدامكم مباشره بتصميمات والوان مميزه جدا، وفي الهواء الطلق كده، ويعني مجموعة من النوافير والخضرة تفتح النفس على التمشية والفسحة. أنا بلف كده وبنتفرج على المحلات اللي موجودة هنا في الأوبن إير مول، ويعني العائلات المصرية بتيجي وتتفسح كده في وتستمتع بالشمس الجميلة جدا اللي موجودة هنا، وشكل المحلات الرائعة جدا والمطاعم والكافيهات اللي ماليه الاوبن اير مول هنا. وكمان في تروماي كده او اتوبيس ممكن تركبه وتتفسح وتتمشى جوه المول وتستمتع بشكل المحلات اللي موجوده وشكل التصميم الرائع اللي معمول بيه الاوبن اير مول اللي موجود جوه مدينتي زي ما حضراتكم شايفين. انا هركن العربيه وهننزل على رجلينا بقى نتفرج كده على شكل الاوبن اير مول. نزلنا بالفعل كده وبنشوف بقى شكل المحلات زي ما حضراتكم شايفين كونكريت، وموجود مجموعة كبيرة جدا من المحلات قدامكم وبنتفرج عليها كده، وحاجة يعني تصميمات رائعة جدا. ويمكن أضيب التروماي اللي كنت لسه بقول لكم عليه موجود هنا، وبيمشي عليه أتوبيس كده ممكن تركبه وبيلف بيك حوالين المحلات وتشوف منه البحيرات والخضرة اللي مالية المكان. هنشوف الأتوبيس ده في نهاية جولة المول. زي ما حضراتكم شايفين تخطيط أكثر من رائع وممرات ممتعة، والجو هنا مفيش أجمل من كده، مية وشمس وخضرة. يعني هل في حاجة تانية تتمناها؟ تمشية والقعدة هنا بالفعل خرافية بمعنى الكلمة. يعني هنا خروجة متكاملة، فسحة وتمشية وأكل وشرب وشراء، يعني فول اوبشن زي ما بنقول. البحيره والمطاعم اللي جوه الميه يمكن فكره ممتازه وفكره رايقه كده ومختلفه وبتفتح النفس على الاكل والشرب. كمان في يعني مراكب صغيره كده ممكن تستخدمها جوه البحيره في رحله بحريه. المطعم اللي موجود قدامكم كان مطعم تركي، وامتزاج الميه مع الخضره المحيطه بالمكان بجد هتستمتعوا بيه جدا. كمان شكل الشلالات هنا جميل، والمحلات اهي ورا الشلالات وعلى ضفاف البحيره بتتمشى وتتفرج على المحلات وتشتري كل اللي انت هتحتاجه. كمان الاطفال هيلعبوا ويستمتعوا بالجري واللعب وسط الجو الممتع والرائع ده. موجود في المول هنا كمان موقف للاتوبيسات او للسيارات بيساع حوالي 6000 عربيه، لكن رغم كده في الويك اند بيبقى الجراج والمول زحمه شويه. طبعا كمان في جزء من المول الداخلي مش بس الجزء الخارجي اللي احنا بنتفرج عليه، يعني في محلات خارجية وفي محلات داخل مول كده بالفعل. المول عبارة عن 8 مسطحات كلها عبارة عن دور واحد. المباني دي متصممة بحيث انها تطل على الجناين المفتوحة والبحيرات اللي حضراتكم شايفينها. المول اشتغل بشكل جزئي سنة 2019، ولحد دلوقتي كل يوم بيفتح في المول محلات جديدة. ادي بقى قضيب الترماي او قضيب الاتوبيس اللي كنت لسه بحكي لكم عليه دلوقتي، ومجموعه من المطاعم اللي موجوده هنا، وزي ما حضراتكم شايفين المحلات اللي منتشره، والناس بتستمتع بيوم جميل جوه الاوبن اير مول. موجود هنا معظم البراندات العالميه، وفعلا المول هتحس ان هو متنوع جدا، وهتلاقوا مجموعه من الشباب والاطفال بيلعبوا بالباتيناج كده، لان الارض هنا مستويه بشكل كبير، بيستمتعوا بيوم من ايام الشتاء الجميله في مصر. موجود كمان هنا الماركات المحليه المتميزه وسلاسل مطاعم محليه وعالميه في تقريبا كل حاجه زي ما حضراتكم شايفين. ادي شكل البحيره، واماكن القعده هنا كتير جدا وهتلاقوها موجوده في كل مكان جوه المول، متنوعه
متنوعة ما بين المية والخضرة والشلالات والنوافير والمطاعم. المبنى الأخضر اللي موجود قدام حضراتكم دلوقتي هو مدينة الألعاب، واللي افتتح في بداية سنة 2022. اسمها اكستريم لاند، وفيها ألعاب كتيرة جدا ومناسبة لكل الفئات العمرية. يعني بصراحة مش ممكن الجمال والروعة اللي أنا شايفها الصراحة. موجود هنا كمان فود كورت، والأعداد فيه شيك ومريحة ومتنوعة، وموجود فيه حوالي 30 مطعم. وفي شاشة يعني للعرض كبيرة كده، ممكن بيتعرض عليها الماتشات. يعني الاوبن اير مول خروجه هترضي معظم افراد الاسره، لكن في ناس ما بتحب، يعني بتحب المحلات والشوبينج، وفي جزء بيحب الخروج والتمشيه والقعاد في مكان مفتوح، وخاصه الرجاله. يعني الستات تدخل تشتري، والاطفال تجري وتلعب، والرجاله يقعدوا كده يشربوا كوبايه شاي او قهوه في الجو الرائع اللي احنا شايفينه دلوقتي قدامكم. زي ما حضراتكم شايفين كده، ممرات مميزة جدا ومليانة بتشجير رائع، وراها مباشرة المحلات اللي ممكن تشتري منها كل اللي ممكن تحتاجه. انا يمكن بحاول بس ان انا اتمشى معاكم كده جوه الاوبن اير مول في مناطق مختلفة، عشان اوريكم شكل النوافير وشكل البحيرات اللي موجودة فيه، وشكل المحلات اللي موجودة على البحيرات دي، وشكل التشجير اللي مالي المكان، وشكل القعدات اللي ممكن تقعد عليها وانت بتزور الاوبن اير مول. الاتوبيس اللي جاي من بعيد كده دلوقتي قدامكم، واللي ماشي على القضيب اللي كلمتكم عليه، يعني اتعمل كده على غرار ترام سان فرانسيسكو في امريكا. بتركبه وتاخد جولة كاملة انت واهلك وولادك وزوجتك واصحابك، وتتنقل بيه ما بين المباني المختلفة، وتتفرج على محلات المول. يمكن ممكن يكون اسهل من المشي بالنسبة للناس اللي سنها كبير، او الاطفال الصغيرين اللي ما بيقدروش ان هم يمشوا مسافات طويلة، او الناس عموما اللي ما بتحبش المشي وتحب ان هي تستمتع كده بالرحله دي. وفي دورين زي ما حضراتكم شايفين في الاتوبيس ده، ممكن تركب تحت وممكن تركب فوق. طبعا فوق هتبقى الرؤيه مميزه بشكل اكبر. قبل ما نخرج من الاوبن اير مول قدام المنظر الرائع ده، وهو منظر الشلالات، وهنسيب الاوبن اير مول وخرجنا مرة تانية على طريق مدينتي، واحنا بقى بنسيب المدينة الجميلة اللي احنا كنا في رحلة جواها النهاردة. قبل ما نخرج من مدينتي، في مدينتي إداريا تابعة لمحافظة القاهرة، وهي موجودة في القاهرة الجديدة، وعدد الشقق الموجودة في مدينتي بيوصل ل 120 ألف شقة أو وحدة سكنية مختلفة، كل وحدة سكنية ليها حصة في الأرض. قبل ما نخرج من مدينتي، لو بصينا للصورة اللي قدامنا، فمدينتي محاطة وقريبة من كل الأماكن دي، عاصمة والشروق ومصر الجديدة ومدينة نصر وبدر، ومش بعيدة عن العبور والعاشر من رمضان، وهيبقى سهل انك تروح منها للسويس او لجنوب سيناء في راس سدر. الاسم التابع لمدينتي هو اسم التجمع اول، وموجود جوه مدينتي كومباوند بريفادو المميز جدا. شفنا مرة تانية الشلالات في خروجنا من مدينتي والبوابات الرائعة، وخرجنا بالفعل من مدينتي. وهسيبكم بقى تجاوبوا على السؤال اللي طرحناه في بداية الحلقة: هل هي فعلا مدينة عالمية على أرض مصرية؟ يعني أتمنى إن الإجابة تكون وضحت من خلال الفيديو. يعني أتمنى إن الفيديو يكون عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير، مهم جدا ما تنساش تعمل لايك. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.